عسلامة مشاهدي قناة سوس تي في. اليوم حلقة جديدة مع جمعية جديدة، هي جمعية منتدى المعرفة بسوسة. باش يقدم لنا سي صالح نوير مقدمة وتعريف عام على الجمعية. عسلامة سي صالح. اهلا ومرحبا بكم. مرحبا بقناة سوس تي في. سعيد جدا ان التقي مع قناة فتية ناشئة ونأمل لها مستقبلا باهرا. منتدى المعرفة جمعية ثقافية ككل الجمعيات، نشأت اثر الثورة مباشرة، لعلها مئات الجمعيات التي نشأت في تلك الفترة، وفي تقديري لم يبق منها إلا القليل، والمحافظة والبقاء على الجمعيات يستدعي عملا دؤوبا ومثابرة طويلة. جمعية منتدى المعرفة ثقافية، هدفها المساهمة الفاعلة والإيجابية في إثراء وبلورة فكر معاصر ومستنير. كذلك من أهدافها تبسيط المفاهيم السائدة وتقريبها إلى الأذهان، وطرح ومناقشة مسائل فكرية إبداعية إلى غير ذلك من كل ما يتعلق بالمسائل الثقافية. جمعية منتدى المعرفة لها مقر قائم الذات، وهي مفتوحة طوال الأسبوع، تفتح أبوابها لشباب الحي ولشباب سوسة عموما للمطالعة، وتملك بضعة ألعاب فكرية وتشجع على المداومة في هذا الفضاء. أنشطة منتدى المعرفة منذ الثورة إلى حد الآن عديدة ومتعددة، ولا يكاد دون مبالغة لا يكاد يمر أسبوع دون أن ننجز نشاطا من الأنشطة المتنوعة. نحن نسعى إلى أن تكون أنشطتنا متنوعة، فيها الرحلات وفيها المحاضرات وفيها الأمسيات الشعرية وفيها الموسيقى وفيها المعارض إلى غير ذلك. على سبيل الذكر وليس الحصر، قمنا بعدة رحلات. مدينة العلوم تونس مثلا، قمنا رحلة إلى قصر المعارض بكرم، قمنا برحلة إلى الهوارية، رحلة استطلاعية. أخيرا قمنا برحلة بحرية فيها منوعات موسيقية وفيها جانب إبداعي. نجم تقولنا شنو نظرتك الحياة الجمعياتية في المستقبل؟ شنو طموحك رئيس جمعية منتدى المعرفة بسوسة؟ شنو ترى المنظومة هذه في المستقبل؟ المنتدى يفتح أبوابه للجميع ويمارس أنشطته تقريبا في الأسبوع القادم وفي الأسابيع القادمة. لنا رزنامة عمل أيضا، جملة من المحاضرات الفكرية تتناول غير معزولة عن الواقع التونسي وغير معزولة عن الواقع السياسي والاجتماعي، ولكن نأخذ الواقع السياسي من جانب معرفي وليس من جانب حزبي. من جانب معرفي مشكلات، مثلا مشكلة الغلو، مشكلة أين مواقع الاعتدال، مشكلة الشباب واهتمامات الشباب، مشكلة سؤال الثقافة بعد الثورة إلى آخره. عديد من المسائل نتناولها ونحاول أن نبديها للشباب. أواصل العمل الثقافي بكل إقبال وبكل إقدام وبكل تضحية أيضا، وأكتب المقالات بطريقة متنوعة، مقالات فكرية. على سبيل الذكر لا الحصر، يصدر لي مقال أسبوعي في جريدة الفجر متنوع. كذلك كتبت العديد من الكتب. أثر الثورة كتبت كتاب، مجموعة قصصية عنوانها على قارعة الزمن، وهي تحاكي مآسي ما حصل ما قبل الثورة، وفيها قصص قصيرة غير مملة، ولكن تعطي نموذج وتجارب لحياة أستاذ يعيش في الأسواق قبل الثورة. كذلك بعد الثورة كتبت كتاب عنوانه حول رد الاعتبار للمسألة الثقافية. رد الاعتبار للمسألة الثقافية في تونس بطبيعة الحال، وهو يتناول ما كنت أذكره من الثقافة في تونس. البناء الثقافي كيف يكون، تقييم الواقع الثقافي ما قبل الثورة، تقييم الواقع الثقافي ما بعد الثورة، الإمكانيات والحلول، تقديم بعض مقترحات للوزارة المعنية وللجهات المعنية،
وهذا الكتاب أيضا يحوي بعض الإبداعات القصصية، حتى لا أكون أعيش فقط في الجانب النظري، وإنما أيضا مررت إلى الجانب الإبداعي يعني الإنشائي إن أمكن القول، وفيها بعض القصص المشوقة والطريفة. كذلك لبعض التراجم لفيرجيل غورغيو. هذه ترجمة قصة قصيرة عنوانها حياة من درجة ثانية، وهي تدرج في إطار النشريات الشهرية لمنتدى المعرفة. وكذلك ترجمة كتاب هو الآن بصدد الطبع، هو نافذة على الثلوج، وهي رواية لهذا الكاتب الجليل فيرجيل غورغيو، وهو مستشرق يعيش في روماني أرثوذكسي يعيش في فرنسا، وهو غير بعيد عن العالم العربي وعن همومه وعن مشاكله. ترجمت له هذا الكتاب وبعض الكتب الأخرى، ولي في هذا المجال يعني عمل متواصل ومسترسل، ونسأل الله أن يساعدنا ويعيننا في هذه المهام ونسأل الله التوفيق للجميع، وشكرا.